Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on va continuer notre série de citations françaises en arabe. إذن اليوم سوف نواصل حلقاتنا في أقوال وحكم من الفرنسية إلى العربية الجزء الثاني. إذن من خلال هذا الجزء سوف نتعرف على مجموعة من الأقوال والحكم، وسوف نقدم معانيها باللغتين الفرنسية والعربية مع شرحها وبيان معانيها. إذن سوف نبدأ بأول حكمة لدينا اليوم، وهي للعالم ألبرت إينشتاين. Albert Einstein dit: La vie, c'est comme une bicyclette. Il faut avancer pour ne pas perdre l'équilibre. La vie, الحياة, c'est comme une bicyclette. Il faut avancer pour ne pas perdre l'équilibre. فهذه المقولة pour cette citation فمعناها أن الحياة تشبه الدراجة، بحيث أن عليك المضي قدما حتى لا تفقد توازنك. فهنا تجسيد للحياة بكونها دراجة، حيث أنه في الدراجة فنحن نعلم بأن لديها جزءا على اليمين وجزءا على اليسار. فهنا فاليمين قد يمثل الجانب الإيجابي من الحياة، واليسار قد يمثل الجانب السلبي من الحياة، وبذلك فإن الحياة لا بد لها من وجهين، وجه إيجابي وسلبي. فعندما نتوقف فقط على الجانب الإيجابي قد نغفل عن الجانب السلبي، وبذلك قد لا نعالج أخطاءنا. أما في حين إذا توقفنا فقط على الجانب السلبي ولم نرى الجانب الإيجابي فهنا فسوف نتوقف ولن نمضي قدما، وبالتالي حتى نمضي قدما فعلينا أن نوازن بين ما هو إيجابي وما هو سلبي. لذلك فقد شبه الحياة par une bicyclette, بالدراجة، بمعنى أنه pour garder l'équilibre, pour ne pas perdre l'équilibre, il faut avancer. Il faut avancer بمعنى أنه لا يجب أن نتوقف، فقط أن نمضي قدما بإيجابياتها وبسلبياتها. الأهم هو عدم التوقف. إذن سوف ننتقل إلى المقولة الثانية. Un sourire coûte moins cher que l'électricité, mais donne autant de lumière. Un sourire coûte moins cher que l'électricité, mais donne autant de lumière. المعنى هو أن تكلفة الابتسامة أقل من الكهرباء، ولكنها تعطي الكثير من الضوء. لاحظوا معي، فهنا يعطي قيمة كبيرة للابتسامة. فالابتسامة في وجه أخيك فهي الصدقة. نحن نعلم بأن الابتسامة في وجه أخيك فهي صدقة. لماذا؟ فإن الإنسان قد لا يحتاج منك معونة مادية في بعض الأحيان أو في كثير من الأحيان، وإنما فقط يريد أن يشعر بأن هناك من يحس به، بأن هناك من يعطيه الأمل. ولعل أعظم أمل قد تعطيه للإنسان وهو الابتسامة، أنك قد تحسه بأنه لديه قيمة، لديه من يفرح به، وبذلك فإن هذا الأمل الذي تعطيه الابتسامة فهو كالضوء الذي ينير حياته، رغم أن تكلفتها فهي لا تعني شيئا. فكل منا يقدر على الابتسامة في أي وقت، فخاصة عندما توقن بأن الشخص الذي أمامك فهو قد لديه مجموعة من المشاكل، مجموعة من المعاناة، فهنا فقد لا يحتاج منك مال، قد لا يحتاج منك أي شيء غير الابتسامة، الأمل. فهنا فالابتسامة تكلفتها أقل بكثير من الكهرباء، ولكن آثارها فهي تعطي الكثير من الضوء، الأمل في قلوب الناس. ننتقل إلى الحكمة الثالثة. Exige beaucoup de toi-même. Exige beaucoup de toi-même et attends peu des autres. Ainsi, beaucoup d'ennuis
te seront épargnés. Ainsi, beaucoup d'ennuis te seront épargnés. Alors, qu'est-ce qu'on veut dire par cette citation? معناها هو توقع الكثير من نفسك. توقع الكثير من نفسك. Exige beaucoup de toi-même. توقع الكثير من نفسك. وتوقع القليل من الآخرين. Et attends peu des autres. فهكذا سوف تكون بمنأى عن الكثير من المتاعب. Ainsi beaucoup d'ennuis te seront épargnés. بمعنى أنه فعل الإنسان صحيح أن الإنسان اجتماعي بطبعه، ولكن هذا لا يعني بأنه سوف يتوكل على الآخرين في كل شيء، وإنما أولا بعد الاتكال على الله فعلينا أن نتوكل على أنفسنا، أن نثق بأنفسنا، أن نتوقع الكثير من أنفسنا. لماذا؟ فعندما نثق بقدراتنا فسوف نستطيع أن نصل إلى ما نريد. أما إذا توقعنا الكثير من الآخرين وتوكلنا على الآخرين فهنا قد نسقط في خيبات الأمل. صحيح قد نجد من يستحق هذه الثقة، لكن ليس الكل. لهذا فتوقع القليل من الآخرين، وبذلك سوف تجد نفسك بمنأى عن الكثير من المتاعب. لماذا؟ لأن ما قمت به وما سينتج عن ذلك فهو رهين بك، وبذلك سوف تتحمل عاقبات ما قمت به، وبذلك سوف يكون لديك نظرة نسبية عما سوف تؤول إليه الأمور، وبذلك سوف تكون بمنأى عن المتاعب. وحتى إن سقطت في بعض المتاعب، لأن هنا قلنا فقط الكثير ليس كل، الكثير فقط، حتى إن سقطت في بعض تلك المتاعب فسوف تجد نفسك قادرا على مجابهتها. إذن وهنا فخذلان الناس إليك يكون أقوى بكثير، وقوته تكون ووقعها يكون قاسيا. لذلك لا تتوقع من الناس الكثير، وإنما توقع من نفسك الكثير من الأشياء. ننتقل إلى المقولة الموالية. Ne demeure pas dans le passé. Ne demeure pas dans le passé. Ne rêve pas du futur. Concentre ton esprit sur le moment présent. بمعنى لا تبقى في الماضي ولا تحلم بالمستقبل. ركز تفكيرك على اللحظة الحالية. هنا قد يقول كيف لا نحلم بالمستقبل؟ هنا فقد جردتنا من أهم ما نملكه وهو الحلم. صحيح، ولكن لماذا ركزنا فقط على اللحظة الحالية؟ فالماضي فقد ولى بما لديه من مشاكل ومن صعوبات، ولكن الحاضر الذي نعيش فيه فهو نتيجة لذلك الماضي، وبذلك علينا أن نرضى بما نحن عليه. لأنه إذا لم نركز في اللحظة التي نتحدث فيها فقد يضيع علينا أيضا المستقبل. إذن فهنا لا نجردك من التفكير في المستقبل بصفة نهائية، وإنما نقول لك أن الحاضر بما أنه هو نتيجة للماضي فهو أساس للمستقبل. لاحظ معي، الحاضر le moment présent c'est la base du futur. بمعنى أنه اللحظة التي نعيشها فهي أساس للمستقبل. فعندما نركز على ما نفعله الآن نحن لا نقول لا تفكر في المستقبل، وإنما نقول ركز على الحاضر، لأنه بتركيزك في حاضرك فقد تكون قد قطعت أشواطا كبيرة في تحقيق مستقبلك. لهذا المطلوب منا هو ألا نبقى سجيني الماضي. فهناك من يتعلق فقط بالماضي ويقول لا سوف أبقى وأفكر في الماضي. هنا ستجد نفسك سجينا للماضي، حبيسا لما مر، حبيسا لتجاربك الماضية. وإنما نقول ركز في حاضرك الذي هو نتيجة لما مررت به، وهو أساس لما سوف تصل إليه في المستقبل. ننتقل إلى آخر
مقولة وهي: Quand le soleil s'éclipse, on en voit la grandeur. Quand le soleil s'éclipse, on en voit la grandeur. بمعنى أنه عند كسوف الشمس نعلم مدى عظمتها. عند كسوف الشمس نعلم مدى عظمتها. وهنا يحيلنا إلى أن قيمة الأشياء في الحقيقة قد لا نعلمها إلا بعد فقدانها. إذن فالكثير من النعم التي تكون بين أيدينا قد نعتبرها أنها حاضرة واقعية عادية في لحظتها، ولكن متى نعلم عظمتها؟ فقط عندما نفقدها، فقط عندما تغيب عنا. إذن فهنا علينا أن نقدر نعم الله التي أعطانا إياها في الوقت الذي يكون لدينا قبل أن نندم على فقدانها. وهنا خاصة عند فقدان أي شخص عزيز، فقد تكون علاقتك به عادية، لكن بمجرد الفقدان سواء بالموت لا قدر الله أو بالهجرة أو بالعديد من الأسباب، فهنا نعرف قيمة ذلك الشخص في قلوبنا. ومن هنا دعوة إلى تقدير النعم بين أيدينا قبل أن نفقدها. وختاما أشكركم على حسن انتباهكم. Merci bien pour votre attention. وإلى حلقة ثالثة إن شاء الله.